صباح الخير والزبدة وال confiture، ان شاء الله تكونوا ديما هانين زاهيين وديما ريحتكم كالفل والياسمين. المهم انا نط الصباح جوية 9:30، ديما الانسان يذكر ربي. غسلت وجهي هذاك هو، شربت الحليب تاعي. احنا نشربوا حليب الصباح وعشية، احنا في عنابة كيما كولف. المهم بعد طول رحت جريت فتفت البرمة، بصل، توم، فلفل كحل، تبلو كروية، فلفل عكري والملح. ومن بعد حطيت الطماطم المصبرة وحركت مليح. تبقاو تخليوها شوية تتقلى، وبعديك تزيدوا عليها الماء شوية تتقلى. كي تشوفوها نشفت تزيدوا الماء، كي تتغالى تحطوا تغسلوا اللوبيا وتحطوها. وفي الاخر خلاه كي قريب الطيب انا خليت الثوم اللي رابيته وحطيته على الاخر. ومن بعد كنحط كي قربت الطيب هكا قبل 10 دقائق ولا 5 دقائق نحط الفلفل الحار. المهم كيما راكم تشوفوا غسلت القرابج، فرست الدنيا، انا مسحت الكوزينة وال couloir والبيت تاع الصاله، ما مسحتش كلش ما نكذبش. وعمرت الماء يد من راكم تشوفوا في الماشينه اني حطيتها. وبدلت les tapis، هاهم بدلت الغلافات و les stores، هادي marron كيما لون store والغلافات. هاي البيت تاعي كيف كيف بدلت لها الغلافات، بدلت لها store نفس la couleur محسوب، وفرستها مع هزيت الفراش شوية منا شوية منا. المهم العبد يبدل شوية ما يبقاش نفس الديكور. هادي البيت كيف كيف، حكيت نص الحيط مش كامل منا كيما راكم تشوفوا، ها نظفتو كامل ومسحته بطبه. كيف كيف حكيت الحيط هذا النص ومسحتها كاملة. قلت انايا فرست خلي نكمل ضربه واحدة. المهم يد من تعرفوا. المخر من العبد يقضيها تليفونات ولا فيسبوكات ولا غير نوم. المهم العبد يدير حاجة اللي تفيدو، حتى قاعد في الدار قال واش كي يجيو يهضروا الوالدين هم قاعدين يعاونونا، ماشي اختي اكلوا مرعى والا صنعه. المهم حبوباتي ان شاء الله ديما تكونوا ناشطين وزاهين وفحوله. الروتين هو بصح كل يوم حنا نبدلوا شوية. انا ما نكذبش عليكم كي نقعد هكا نشوف في الدار نقصتها حاجة ولا نحب نتحرك، puisque ماما مريضه ربي يشافيها، عندها فشل كلوي وعندها 4 امراض واحدة اخرى ما تنجمش، وانا طفله تعول عليا. المهم ديما ان شاء الله يا ربي يشافي لكم والديكم ويشافيكم انتم اذا كان مرضى. وراهي احنا كيما الناس الكل، انا انسانه بسيطة نعدي نهاري كيما انتم، مش معناتها طفله واحدة غير تحواس وتقلاش ونوض retard والله والو. نوض صح ساعات ندلل ما نكذب بصح ساعات هاك تشوفوا كيفية كنحط روتينات اليومي لازم ننقد، ما يعديش عليا نهار par exemple ونرقد نهار كامل، impossible. هذه تصرى خطره بالك في 6 شهور ولا في العام ولا ça dépend، surtout العامين هادو مع يما وبابا مرضوا لي الزوز مع بعضهم ما عادش كيما بكري. لازم نوض حتى نتفنين ونفشل ونقول لازم نعاونهم بشي اللي كان. العبد بطال ويزيد ما يخدمش في الدار كارثة. نهار اخر حتى حنا نجيبوا الولاد كيما درنا لهم نتفنينو يتفنينونا، ننشطوهم ينشطونا. المهم صحة غداكم وتهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فرصة اخرى.